ولكن سالينا معاك القروحيه. اه. ساليت معاك اويلي. لا، ولكن باقي عندي سؤال، ما عرفتش كيفاش ندير انا باش ما مرحبا ما بنتي. نبقاش مرحبا. بحال هكا، زعما تحيد من هذيك ال mentalité اللي قلتها ديال لك. المادوره بزاف. وقلت لك الله يسمح لميمتك رباتك بحال اللي ربيها ونحنا في التسعينات. حاولي ما امكن خذي الانسان اللي ترتاحي ليه. اش بغيتي نقول لك ما plus يعني ماس. لا، حيت قلت لي عندك مادورة اكثر من. قلتي لي السبب هي امي، كتقول لي هي البايره لالياتك وكذا. قلت لك رباتك بحال التربية ديالنا حنا في التسعينات، يعني ال problème ماشي عندك انتيا. كاين الوالدين اللي كيقهروا ولادهم حتى كيمشيو وكيكون الاختيار فاشل. واخا. فهمتيني يا بنتي؟ ساليت مع كلشي، قال لك راه سالات معاك. واخا صافي، حيت تقطع لك داك الشيء. شكرا. راه قلتها لك بنتي، الله يسهل عليك بنتي. كاين والدين اللي كيقهروا ولادهم، كيعذبوا ولادهم. حنا واخا كانوا كيعايرونا ويتنمروا علينا ويعذبونا، كانت عندنا الحمد لله كانت عندنا شخصية قويه. انا ما عاودتش نفس التربية مع ولادي، هي المعيار هو، ولكن باش بنتي نقول لها تزوجي باش نطردقوا العينين العديان، ركبي ليا في العماريه ديري الكاغيط، انا كنقول بنتي بشوية على الكاغيط، ما زربانينش، بشوية عليك، فكري بعقلك بشوية عليك. وحتى الا فشلتي اللي في الزواج ديالك ماشي انت الاولى ولا الاخرى، انا قابله بك كيف ما انت. ما نشدش انا بنتي نمرضها ونعذبها تبقى تقول لا لا، قالت لي ماما الا مشيتي عنده ما تطلقيش وما ترجعيش، وعندك ترجعي راه انت اللي اختاريتيه. لا لا، قلت لها واخا اختاريتيه فاش تروحي الا عذبك ولا ضربك ولا حط عليك يدو ولا ما عجبكش الحال رجعي عندي. حنا خصنا نوقفوا مع ولادنا في السراء والضراء، ماشي الا جيتي عندي غنجري عليك للزنقه ولا non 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 non. انا je suis contre هاد القضية هادي، ما كيعجبنيش، ما كيعجبنيش. لا خالتي قالت لي امي الا جيتي ما تجيش عندنا خلي له الاولاد، non non non. هادشي اللي خلاني عشت في الدل. شوف كنصبروا مع ولاد الناس، ولكن كاين عاوتاني شي واحد كيبدا يعذبك واحد العذاب د الحبس، يعني امك تقول لك لا ما ترجعيش الا رجعتي نقتلك. انا je suis contre هاد القضية، انا je suis contre. الصبر ماشي مشكل، نصبروا مع رجالاتنا، نصبروا على الفقر، نصبروا. وكاين ماشي واحد يكون مريض يجي يمشي يشرب ويجي يبدا يزدح ليا الوجه مع لافابو. السلام عليكم. مار. سلام. عندك صداع يا بنتي؟ عندك صداع؟ سمحي لي انا نسد الباب دابا باش ما تسمعش الهضرة ديال ولادي صغار. شحال كيغوتوا الدراري ولاد اليوم، ناري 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 ناري، ولاد اليوم شحال كيغوتوا. دابا مزيان؟ ما القبيلة الله يفا البنات والو حبيبه، غير تخسر ليا ال chargeur مشيت شريتو، ها هو مشيت جبتو من عند الشينوا. بدا يا بنتي. بغيت نسولك على واحد المسالة، نشاور معاك. مرحبا. عندي خويا في المغرب عمرو 20 عام كيقرا، انا هنا في اسبانيا، وبغيت نقدم له على شي مدرسه هنايا ديال التكوين باش يطلع يقرا هنايا. انت فوقاش طلعتي لاسبانيا انت؟ في 2017 تقريبا. جابك راجلك؟ ها المشاكل كتقلب عليهم. جابك راجلك باش باغا تجيبي طاسيلتك؟ الصراحة خويا تما في المغرب وانت ماشي دابا مشاكل. هو انت راه جايبك ها راجلك اختي، تركني قدام راجلك وربي ولادك اختي، علاش كتقلبي اختي على المشاكل؟ بالنسبة لي هو ما غاديش هو يطلع يقرا، والديا واش من قرايه كنضحكوا على راسنا؟ واش من قرايه؟ شي الا قلتي لي غيمشي لالمانيا نفهمك، اش من قرايه كاينه هنا؟ هنا راه ولادهم مخرجين ومقردين. انا راه محاميه كانت كتخدم معايا قهوجيه في القهوة، اش من قرايه كاينه هنا؟ اش من قرايه؟ حنا راه ولادنا كيجيو على 16 17 عام لاسبانيا وكيطحنوا الصبليون في القراية، واش من قرايه كاينه؟ الصراحة انا بغيت نساعدو ولكن ما عرفتش واش غيساعدوه في الفيزا. سيري يا بنتي، سيري تكمشي حدا راجلك، سيري تكمشي، سيري تكمشي، راه غتجبدي المشاكل. راه الا جا راه خصو يستقر عندك، ولا استقر عندك ولا جاتو المراهقة عندك، كان كيقرا عند امك وجاتو المراهقة، راه غيبقى يخرج يكمي مع الدراري، تجيه البيره رخيصة يبدا يشرب شوية، غيتبلا شوية، غيتحشش وغيلصق فيك. ولا مشى بدا كيحيح عليك على ولادك وعليك وجبتي له البوليس تقول لك امك يا المسخوطه ديتيه وجبتي له المخزن. سيري تكمشي حدا راجلك. لا كنظن انا خويا ما يديرش هادشي، هو معقول ودرويش. هو انت معقولة ودرويشه اللي كتقلبي على المشاكل. يلاه طالعه اسبانيا والبارح. كتقلب تجيب التصيله والفصيله. سيري بعدي الاتساع، نصيحة كنصحك. صراحة هادشي راه فيه مشاكل، ولكن بالنسبة لي انا باغا نعاونو. ما عندك ما دابا حنا اش كنديرو دابا؟ هاد السيد جايبها باش تولد له الاولاد، شنو كدير هي؟ باغا تصوفي تصيلتها كاملة اللي في المغرب، باغا تجيب الدري غيقرا هنا. حيدي من المسؤولية ديال الدري عنده 20 عام، حيدي من المسؤولية ديال خوك. نصيحة كنقولها لك من القلب ديالي، راه هو الا كان كيقرا وكان عنده مصلحة يقرا يدير الكوت ويمشي لالمانيا ويدبر على راسو. لا دابا حنايا بغينا نطلعوه لهنا ماشي غير هكذاك بلا سبب. هو عنده واحد المشكل مع واحد البنت كان كيعرفها وهي باقا قاصر، ما عرفتش صراحة. وهذا ماشي حل، هذا ماشي حل، ماشي حل هذا باش نجيبو انا لعندي هنا. انا غير كنقول لك ماشي غدا ولا بعدو. انا ريا خالتي، انا ريا خالتي جبتو ندمني على النهار اللي تزاديت، وانا ري راجلي غيطلقني. راه شحال من وحده طلعت كتبكي. حنا كنا غير باش يطلع لهنا باش ما تبقاش هذيك البنت لاصقه فيه وباغا تزوج به باي طريقه. هذا هو الهدف. انا كنقول لك كنتي تعرفي يا بنتي، الا عندك شي طريقه باش تجيبيه جيبيه. راجلك عنده شي شركة؟ لا راجلي خدام عادي يقدر يضمنو. انا سولت المحامي قال لي يقدر يضمنو. انت مشيتي حتى للمحامي طالعه حتى ل 2017. لا. انا اللي نقول لك نصيحة من قلبي بحال امك، دخلي سوق راسك. غير لا بقى في المغرب خصو يتزوج بهذيك البنت. دخلي سوق، ماشي ضروري، راه غيتحل المشكل بيك ولا بلا بيك. نصيحة كنقولها لك انا، وقولي الله اعلم. يقدر بصح هضرتك. الا كانت تكرفست على ديك البنت راه خصو يدير الواجب معاها. لا ما وصلش معاها لهذاك الشيء. ايوا هي صافي. كتبغيه وعندها شي تصاور معاه وداك الشيء صافي، وبحال اللي كتهددو بهم ولا هما ما وصلوش لشي حاجة الاغتصاب ولا. بلا ما تقولي ديك الكلمة، ما تقوليش ديك الكلمة سميتك. المهم انا اللي كنقول لك، انا نصيحة كنعطيها لك وشغلك هذاك. انا ما نقدرش نتحمل مسؤولية ديال دري عنده 20 عام نجيبو انا عند راجلي. انا ما نقدرش، لان كيطراو مشاكل من بعد. الدري يقدر يجي يعجبو هاد العالم هنا يعود يخرج. لا خويا كنثيق فيه. شحال من واحد جا داخل سوق راسو وجا باش يقرا ولا مبلي. يعني هذا ماشي حل. وعاد يجي لهنا، فين هي القراية ديال هنا؟ جاو الناس كيطيروا مع الطيور، شمن قرايه كاينه هنا؟ مازال المانيا كتقراي كتبراكتيكي عندهم، كتخدمي، كتشدي ال mandat. هما هنايا كتخدم معايا انا محاميه، اقسم بالله قالت لي خالتي انا كملت المحاماة وكي ما لقيتش خدمة، خدامه معايا قهوجيه. يعني بحال هولندا، كندا، لو كان كنتي هنا نقول لك ديه، اما اسبانيا اش غيجي يدير؟ اسبانيا انا كنشوف ولادنا كيكملوا كيقردوا مساكين. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. خالتي مصباح أنا كنكتب لك راني متوتر شوية. شكون هذا؟ بنتي راه هربت ليا، عيط نقلب عليها خلات لي اختها بوحدها. بنت شحال عندها؟ جاني بحال الوناس. 9 شهور دابا عندها، خلات لي اختها بوحدها. لا بنتك شحال عندها الكبيرة اللي هربات؟ عندها 9 شهور، وهذه الصغيرة اللي خلاتها عندها 8 شهور. كيفاش 9 شهور 8 شهور؟ ما فهمتش. درية عندها 9 شهور هربات وخلات. امهم؟ ما فهمتوش انا اش كيقول ليا. قال لي الدريه هربات عندها 9 شهور. مرتو، مراتو اللي هربات. لا القطوط ديالو. شنو القطوط؟ انا جاني البنت عندها 9 شهور هربات وخلات اختها عندها 8 شهور. مراتو واقيله. علاش نزلتي؟ جاني بحال كيدخل يخرج في الهضرة. بنتي عندها 9 شهور هربات وخلات اختها عندها 8 شهور. شنو سميتو باش نرجعو؟ قولوا لي السمية ديالو نرجعو. بغا يقول مرتو، بقى فيا واش مرتو كيقول لي بنتي عندها 9 شهور هربات وخلات اختها عندها 8 شهور. سميتو امير. امير كتب شي حاجة. امير امي مسكين. انا نقلب عليه. انا قال لي بنتي عندها 9 شهور هربات، جاتني بحال كيدخل يخرج في الهضرة، تالف مسكين. امير امي كتب شي حاجة. هاي يا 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 جاني بحال صوت الوناس فوتوكوبي. والله خالتي لا تالف، والله الا تالف. امير شكون اللي هربات؟ هربت لي بنتي، جات على chaleur، جات على chaleur وهربت. ولا الا جات على chaleur 9 شهور عندها la chaleur. لا لا، دا كيكذب. هو اللي جات على chaleur، واش تي مريضه؟ قالت خليه. هربات لي بنتي عندها 8 شهور فيها la chaleur. هذا راه من la chaleur غيقول كلمة اخرى. لا حبيبتي بعدي مني، كيتفلى فيها la chaleur. راه انت اللي فيك la chaleur ماشي بنتك. راه قلت لكم انا عقت به كيدخل ويخرج في الهضرة. لا خالتي طلعيه مسكين غير تالف، يعطيك مصيبة. يمكن كيهضر على القطة كيتفلى. هذا جات la chaleur، la chaleur راه جاتك انت، راه خصك شي بوبا دري يديك الغابة ويعطيك الشحطاني على ركابيك. خلي عافاك سمعي، سيري سمعي له انت اللي مولفه كتسمعي اختي la chaleur. لا سيري قصري معاه. ايمان قالت لك خلي عافاك اخالتي، خلي سيري اختي قصري انت وياه يعاود لك على la chaleur. انا ما مولفاش اختي ب la chaleur. انا واحد المراة اختي عاد رويشه، خالتي خليه مسكين، سيري انت وياه. راه هو سميتو امير الظلام، ولا ما عرفت سميتو ام امير ولا اب امير ولا امير امي ولا امير سيري اختي يعاود لك على la chaleur انت اللي مولفه. لا لا اختي ما يعاودش ليا انايا. اللي بغات تطلع مرحبا الدريات. ويلي كتخليها خالتي مسكين، حتى انت راه مسكينه. سيري اختي تعاودي انت وياه على la chaleur. لا لا حبيبتي انا ما عنديش مع التصاره الخاويه. اللي بغات تطلع مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام. دابا خالتي لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، لاباس. مرحبا. الله يحفظك خالتي. خالتي غير بغيت نسولك الله يرحم لك الوالدين، سولي. عندي واحد السؤال. المهم باش ما نطولش عليك، انا يا راجلي جاب معاه واحد صاحبو، صاحبو ما عندوش الورق مسكين وما لقاش فين يبات، قال لي غير على حسب ما يديباني معانا واحد السيمانة ابخي يمشي، يعني غي لقاش راه داير يمشي عند واحد صاحبو كيعرفو، ولكن في بلاد اخرى، يعني في واحد البلاد اخرى ماشي في هاد البلاد هادي. قلت له ماشي مشكل هانيه، كيما واش انت مجوجه؟ طيبتو. شتك كطليمطي، شتك كطليمطي بحال شي وحده باقا ما مجوجه. كديري الصوت ديال اللي ما مجوجاتش. ماشي بزاف ملي تزوجنا خالتي، المهم حنا عاد جداد. لا لا ما كاين والو، ما كاين لا راجل لا والو، باينة فقط. والله العظيم الا مزوجه خالتي وعندي بنت صغيرة عندها 8 شهور. لا خالتي ما تيقتينيش، والله العظيم الا مزوجه. واش بغيتي نحلف لك والله باش تيقينا خالتي؟ باينة واخداه لمرتو. كملي كملي هذاك الصوت ديال واخداه لمرتو. والله تا الصوت ديال واخداه لمرتو. كملي. لا لا انا دايما صوتي هكا خالتي والله. كملي. المهم خالتي شوفي، قلت لي انا الدنيا هانيه والله. هذا راه هو الصوت اللي كيفركت هذا هو الصوت اللي كيفركت المحالات والعيالات الرجالة مساكين. كملي. حق الله تا الصوت اللي كيفركت المحالات. كره هذه هي اللي فيها la chaleur هاربه لباها. لا كره هذه هي اللي كيقلب على امير امي. لا خالتي واش كتقولي؟ والله خير. بانت لي هذه اللي فيها la chaleur هاربه لباها. كملي. قلت لك خالتي زعما فاش قال لي هكا قلت له ماشي مشكل الله ودي والله العظيم. غير واحد الحاجة هي شوفي انا يا الدنيا هانيه، يعني هو كيفاش دابا راجلك قال لك نجيب صاحبي للدار قلت له هانيه والله العظيم؟ Non ماشي قال لي نجيبو، هو 16 معايا الاول قال لي الدري راه ما لقاش فين يمشي، راه la femme ما عنده حتى شي واحد هنايا في الغربه. قال لي زعما لا واش ما ممكن يبقى هو راه قال له غير على من زعما غير نقلب فين نكون وديك الساعة نمشي. قال لي ما حشمت وما لقيت ما نقول له، هاد OK كما نقولوا اللي تحطت فيها الاخر يتحطوا 10، يعني انا اصلا كندير كنطيب يعني عادي ماشي مشكل. ولكن خالتي راه انا والله العظيم اليوم سيمانه ملي بقى معانا والله ما شفت وجهه كيفاش داير، كنقسم لك فمي بالله خالتي. يعني قال لي ما تشوفيه ما يشوفك، انت راك في الكوزينة. ملي يدخلوا هو ملي يعني الصباح بكري اصلا كينوضوا كيمشيو يخدموا، انا راجلي كيخرج مع 5 الصباح parce que كيخدم بعيد، وهو كذلك قال لي يعني يخرج معايا، وملي كيجي راجلي ما كيجيش حتى لديك 5 تاع العشية، وهو كيجي حتى لديك 10 11 تاع الليل، يعني مسكين غير كيجي غير ينعس، فهمتي؟ واليوم بحال ال week-end ما خدموش لا راجلي ولا هو. ناض الصباح فطرنا اللي كتب الله، المهم يعني انا ما جلستش معاهم، هو وراجلي اللي فطروا، انا وجدت لهم الفطور ودخلت لبيتي مع بنتي الصغيرة. وصافي. وديك الساعة يعني هو قال لي لحد الان قال لي ما تشوفيش. حيدي بنتك من حداك دابا. دابا شنو المشكل اللي عندك؟ واش بغيتي تشوفيه؟ لا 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 خالتي ماشي بغيت نشوفو، ولكن شوفي والله القسم ماشي مشكل. راه مفرحني. دابا ماشي مشكل نهضر لك مع راجلك تشوفي. لا ما عرفتش من المشكل عندها، بغات تشوفو مسكين. والله ما عندي مشكل في هذا الشيء، زعما غير بغيت الاستشارة ديالك. انا راه هادشي مفرحني. علاش؟ والله العظيم حسيت بان يعني شت مامي، حسيت باللي يعني راجلي غار عليا، حسيت لحقاش من سولته قلت له علاش زعما ما بغيتيش نجاوب، قال لي شوفي غير باش انت تكوني à l'aise. بنتي اللي فرحانة، اللي فرحانة. راه كاينين لالياتك ما كيجيبوش الراجل للدار كاع نهائيا رجالاتهم، عا ما تفرحيش. لا فرحت ملي غار عليا، راه جابوا للدار. راه كاين اللي ما يجيبش الراجل للدار، يمشي يشد l'hôtel وما يجيبوش للدار. ما بقيتيش فرحانة؟ حاجة ما قلتها لكش يمكن في الاول، هاد صاحبو. اجي واش بنتك ملصقاها؟ علاش ملصقاها فيك؟ عطيها لعبتها تمشي ليه. راه مرضتو الولاد، راه مرضتو الولاد، ولاو فيهم كيخافوا من العالم الاخر، ومرضتو ولادكم. حيدوهم من حداكم شوية. ما فهمتش انا اللي طلعت كتطلع ولدها لاصق فيها بحال هكا، والاخر تقول لك لا خالتي ديتو للطبيب مريض. المهم خالتي انا صافي، انا غادي نهبط وشكرا لك بزاف. المهم شنو السؤال سولتي؟ غار عليك صافي. كاين اقسم بالله وربي شاهد عليا، كاين اللي ما يدخلش الراجل لدارو، يمشي يشد له l'hôtel ويخلصوا له ويدي له الماكلة حتى l'hôtel، ولكن ما يجيبوش لدارو. هي فرحات زعما لان غار عليها، normal غار عليها. يقدر يكون شي صاحبو اللي ما قدش عليه، ما قدرش يعني فايت، يعني مثلا فايت داير فيه الخير وجابو لدارو. دابا ماشي المشكل هو ما تجيبيش شي واحد لدارك، كاين اللي كتجيبيه لدارك وكيخرج الشماته، كيهضر لك على مرتك ولا كيحل فمو ولا هاد الثقة ما كايناش. سوسو مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا خالتي لاباس؟ كلشي بخير؟ لاباس ربي يحفظك يا بنتي. الحمد لله. المهم انا غادي نعاود لك قصتي. انا يلا جابني راجل هذاك العام هنا لاسبانيا. ما كنسمعكش مزيان. قلت لك جابني راجلي هذه عام لاسبانيا. هذه عام ايه. كنت جيت حامله، والمهم ولدت هنا في اسبانيا. قالت لي وحده، قالت لكم انا ساكنة مع صاحبي وما كيجيبش. قالت لكم وحده انا ساكنة مع صاحبي وما كيجيبش صاحبو للدار. وعلاش غيجيب صاحبو؟ بغيتي كلشي ديه لاراف، بغيتي كلشي يمشي للحبس، صافي راه جا هو، علاش غيجيب صاحبو؟ مسخوطه هادي. قالت لك انا ساكنة مع صاحبي والله ما كيجيب صاحبو، وراه جا هو، علاش غيجيو بجوج؟ مسخوطه هاد الصقعه هادي، والله تا قتلتني بالضحك. كانت كان مصاحبه مع انا ساكنة مع صاحبي والله ما كيجي صاحبو، جا هو بلا ما يجي صاحبو. مسخوطه هادي والله تضحكتيني، مسخوطه. كملي بنتي. المهم جابني دابا عام هنايا لاسبانيا، وكنت جيت حامله ولدت هنايا. المهم مني كان جابني ديما كيهددني انا صافي نعيش من اوروبا، باغا نرجع للمغرب نمشي بحالي. المهم بقى بحال هكاك حتى ولدي كبر ولا عنده 7 شهور دابا. مؤخرا هبط المغرب، مشى عند والديا عرضوا عليه، مشى عندهم قال لهم بان انا غندوز مع بنتكم غير عام، تنوض تعلم اللغة تنوض تعول على راسها، راه عام غندوز مع هاد العام اللي باقي وغنجيب حالاتي للمغرب صافي. ما بغاش تجي معايا ما تجيش، حيت انا كنقول ليه ما نمشيش معاك. ايه علاش؟ غير سؤال بنتي ومع احتراماتي. علاش ملي كيكونوا غاديين لاوروبا وانت مخليه ارض الوطن اللي هي المغرب، ومخليه والديك، ومخليه الارض اللي تزاديتي فيها وترعرعتي فيها، كتبعوهم لاوروبا، وملي كيبغيو يرجعوا للمغرب ما كتبغيوش ترجعوا معاهم؟ Normalement عندي اسباب بلاتي، normalement طاعة الرجل ملي يجي يجيبك تجي معاه، ملي يبغي يرجع ترجعي معاه. هما دابا كيجيبوكم على اساس لا راه غنمشي للمغرب نجيبها من دارهم، عينيها مغمضين ما كتعرف حتى شي حاجة. بنات اوروبا اللي حارقين هنايا لاصيانات ومطورات وقافزين وعارفين الطرقان، وحنايا راه كنقفزو كنعرفوا الطرقان غير باش نمشيو ناكلو الخبز ونجيبو الخبز ما ناكلو ونخلصو كراتنا ومانا وضونا ونهزو وليداتنا، كنخلعوهم بالتعرابيت. المراة هذا موضوع قهرني، المراة في الغربة كتخلع الراجل، كيقول لك هذه مستقلة ذاتيا ومستقله بزطاميا، هذه كتخلعني، هذه مراة قارحه مطوره قافزه عارفه القناة. كيتم جايبها من المغرب على اساس غيمشيها على الحديدة، ها هو غيدير ليها المسطره فين تمشى، كتخرج له من يدو. ملي كيبغي يرجع للمغرب ما كتبغيش ترجع معاه. ولكن شرحي لي. سمحي لي خالتي، عندي اسبابي الخاصة، يعني راه ماشي انا الاولى اللي كنت في حياته، كانوا déjà وحدين جوج، déjà وحده مطلقها بولد وحده مطلقها ببنت. هادشي كنتي عارفاه وانتي في المغرب؟ كنت عارفاه. المهم حيت حنا ماشي تزوجنا زواج، المهم زواج عن حب، يعني تزوجنا عن حب. انا ما كانش كيهمني هادشي حيت قلت انا غنجي. ولكن ملي ما همينكش دوز جوج قبل منك، اذا ما كنتيش تايقه فيه، كيفاش حبيتي واحد ندوز جوج قبل منك؟ لو كان ما كانش اوروبا وقف معايا في شي ظروف، لو كان ما كان في شي حوايج لي برافو عليك، يعني زواج ديال الطمع من الاخر. لا والله ما طمعت في اوروبا، انايا مني كنت كندوي معاه دوينا، يعني كان بيناتنا حب، يعني ما طمعتش واش غنجي لهنايا ولا على حسب الوراق. مطلق جوج، ولكن ها انت دراك مطلق جوج المرات. ملي قلت لك علاش ما تقتيش، انا قلت لك السبب علاش ما بغيتش نهود معاه، يعني دوك الجوج، يعني الجوج اللي عنده في المغرب راه باقيين متابعين وباقيين باغيين، يعني باقيين تنسمع بان باقيين باغيين. الا مشيت المغرب معاه ما يقدروا ما يخليوناش مع بعضياتنا، هادشي اللي خايفة منه. اما انا نهود مع راجلي كنبغيه ودرويش، ماشي شي واحد صعيب ولا فهمتي. وكيفاش ما يخليوكش؟ ما فهمتش، ياك خلاوك جيتي، علاش خايفة منهم دابا ما يخليوكش؟ شنو هو اللي ما يخليوكش؟ خايفة منهم حيت بيناتهم الولاد اول حاجة، وساكن قراب من والديه. تصاحبتي معاه وهو مجوج؟ لا حتى طلق. هو طلق كان جا هنايا، هو كان هنايا وكان طلق 6 سنين. طلق جوج عيالات في المغرب بالولاد؟ لا، وحده مزوج بها وحده غير شرعية، يعني غير حملت منه الزنقة. ايه، والاخرى اللي مزوج بها مطلقها؟ مطلقه 6 سنين، كان طلق عاد جا لاوروبا. دابا يلاه عام جيتي لاوروبا، ملي بغا هو يهبط المغرب ما بغيتيش تهبطي معاه؟ ما قالش لي النهار الاول، حيت انا باش طلعت لهنا فاش خرجوا لي وراقيه قال لي دبر راسك، دابا انا درت لك وراقيك هنا في اوروبا، دبر راسك تسلفي وتكلفي باش تاخدي الموعد وداكشي. نات ماما تسلفت 2 مليون باش جابتني هنايا. وعلاش خايفة انت الا هبط غيرجع لمرتو وهو 6 سنين وهو مطلق بها عاد خداك انت؟ قنعيني غير قنعيني. انا خايفة من بزاف د الحوايج، يعني غنعيش مع واحد العائلة شوية كيبقاو يتدخلوا، حنا بعاد وكيبقاو يتدخلوا فينا، فهمتيني؟ يقدروا ما يخلوناش على خاطرنا. يعني بالتعربيت باغا تعيشي معاه في اوروبا، من غير اوروبا ما تمشي معاه حتى بلاصة؟ لا، انا قلت ليه الا بغيتي نعيش معاك في المغرب على الاقل نكونوا مستقرين في دارنا. من حقك، على ما عندوش هو الدار؟ لا ما عندوش الدار، قال لي نمشي تسكني مع والديا. مدوز جوج عيالات ووالد معاهم بجوج، وانت هي الثالثة وما داير لا دار لا دوار، عا كيبدل في النساء. خالتي. ودابا هذاك المشكل، هذيك السيدة اللي كانت طلق في الاولى سهل عليها الله ودارت دارهم جوج ما عندهم ديورهم. غير سؤال، غير سؤال، علاش هاد السيد هذا بغى يرجع للمغرب يعيش مع والديه وهو ما عندوش؟ normalement اللي كيبغي يرجع للمغرب كيكون داير علاش يرجع. داير. برافو. داكشي اللي قلتي تاعو. كيكون عنده بيت مستقر، كتكون عنده شي مشيريع باش يدخل. ما عندي مشكلة خالتي، انا قلتها لي والله العظيم. non، علاش باغي يرجع؟ علاش باغي يرجع هو؟ هو ما عرفتش، انا براسي ما عارفاش انا. هو راه ما باغيش يرجع الشريفه، راه باغي غير يرجع. سمعي، ما غيرجعش هو باغي يرجع يحطك مع والديه انت وبنتك وغيتمجع. هذاك الشيء اللي قالت لي ماما، قالت لي ماشي غيحطني، لا ما يحطنيش مع والدي خالتي، غيديني عند ماما، يقدر يطلقني كاع. يعني انت خايفة تهبطي للمغرب؟ خايفه. علاش؟ حيت انا بارك عليا الوالدة عند مريضه وحنا على قد الحال، ما بغيتش نمشي نعود المغرب وصدق نطلقني وحاطني عند والدي عاوتاني يصرفوا عليا انا وولدي، حيت ما عقلش على الاخرين ولادو، عاد يعقل عليا انا. من الاخر يعني ما كاين لا حب لا والو، الزواج ديال الطمع، وكنعاودها وكنكررها. يعني لا، انا خايفه، هو عزيز عليا وكل شيء، ولكن انا خايفة حيت عارفه يعني ما يقدر ما يبقاش معايا الا مشى للمغرب. ما كاين لا زواج، لا ما كاين لا زواج لا حب لا جوج. كان كيتهلا فيك ملي كنتي مع امك وما في حالكمش؟ لا، كان تيصيفط ليا وكل شيء ومهلي فيا. ايوا. حاجة وحده دارها خايبة هي فاش خرجوا ليا وراقيه قال لي عولي على راسك، يعني خلصي بوحدك هذاك ال rendez-vous داكشي الوراق، طلعي داكشي ب2 المليون. ماما مريضه، ناضت سلفات من القرعة وخلصت عليا، سلفات مسكينه مريضه بالعلم بها، كان دارت opération ديال القلب وكل شيء وما عندناش ولا حنا على قد الحال، ناضت سلفات 2 المليون وبعت انا ذهبي باش انا خلصت دوك الوراق 2 المليون وطلعت هنا. يعني انت مادام انك باغي تهود المغرب. دابا شنو المشكل اللي عندك؟ شنو السؤال اللي باغا تسوليني؟ المشكل اللي عندي يا خالتي، واش من حقي انا اللي ما نهبطش؟ حيت ديالاش الوراق اللي عندك؟ الوراق دابا عندي ديال اسبانيا، هو اللي دار لي الوراق. شحال من عام؟ دابا باقي يلاه غيخرجوا لي ديال 4 سنين. برافو عليك. الا هبط الراجل ديالك غتهبطي معاه عادي عادي عادي، ماشي تهبطي une fois pour toutes، ما تهبطيش ديما، غتهبطي عادي. بحال مثلا راه يقدر يقول لك في الصيف يلاه نسافروا، فهماني؟ آه. صوري الوراق ديالك مزيان، ما عندوش الحق يحطك في المغرب ويجي، حيت وراقك فيهم 4 سنين. حيت راه عيطات ليا قبيلة وحده كتسول على le même problème، نفس المشكل اللي عندك انت. قالت لي الدريات اللي كيسولوني على منين كيتقداو الناس السدادر، هي شركة تيسير طالعه معانا. راه كلشي اللي كيسولني بغيت نفرش في الميريكان، بغيت نفرش في اسبانيا. فكرتني واحد السيدة البارح اللي صوبت لي وجهي باغا تفرش الدار ديالها في اسبانيا، ها هي شركة تيسير معانا. انا عيط، بلاتي نكمل هضرتي. قبيلة عيطات لي وحده بحالك، غا هي ما والداش، قالت لي يلاه جابني هادي ما كاملاش ساعه، دابا قال لي نزلي معايا المغرب. قلت لها الوراق ديالها اش عندك؟ قالت لي ديال 5 سنين. قلت لها هبطي صوري وراقك وجمعيهم مصورين وهبطي على خاطرك. الا خلاك تما غادي ترجعي، قانونيا غادي ترجعي. ولكن انا سولت واحد المحاميه، قالت لي الا يقدر يديكلاري بان هاد السيد عندي معاه مشاكل وتهبطي ويحيد لك الوراق. لا لا، هضره خاويه، هضره خاويه. انا المحاميه اللي كنعرف كاع العيالات اللي بقاو تما جابتهم، كاع العيالات اللي بقاو في المغرب جابتهم. ما عندوش الحق، لان وراقك فيهم 4 سنين، حتى واحد ما عنده الحق فاش تكوني جاية يحبسك، حتى واحد، حتى واحد، حتى انا واحد. خالتي قلت لي انا مادام انك باغا تهبط المغرب تسنى شويه، غير نخدم انا ونديرو دارنا في المغرب ونجمعوا راسنا شوية ونهبطوا ديك الساعة لا هبطنا نستقروا. هو راجل كبير منك؟ اه، 16 عام، انا عندي 27 وعنده 43. شوفي نقول لك بنتي، ما تهبطيش ملي هادشي كله واقع ومت ولادو ها هما، مت ولادو ما عقلش عليها. هذاك الشيء اللي قلت انا. نيشان. ما يعقلش عليا انا، غيلوحني عند والدي وامي مريضه. اذا عليها كنقول لك ما تدخليش ليا تقولي لي الحب مات الحب، زواج المصلحة يا اسطى. من الاخر ما كيعجبنيش الكذوب. لا خالتي كنموت عليه، كنتسطى عليه، كان مهلي فيك، كان كيمدح جيبو معاك، انت ما كتثقيش فيه اصلا. من الاول قلتي لي اللي سمح في المراة بولادها ما يعقلش عليها، ترى ما يعقلش عليا حتى انا. برافو عليك بنتي. هذاك الشيء اللي كاين خالتي. صافي، برافو، ما تهبطيش. من الاول هو عارف، مادام سمح في المراة. انا دابا بغيت نقول لك، من الاول انت عارف غتهبط المغرب، علاش مخليني نبيع في ذهبي وماما كتسلف 2 المليون؟ برافو عليك، من الاخر يا اسطى. قولي لي نهار الاول ما نتسلفش، نبقى في المغرب حدا والديا ونجي. برافو عليك بنتي، برافو عليك بنتي. من الاخر صافي، يعني داكشي اللي درتي لمرتك امت ولادك، راه الرجال خصكم تفيقوا، راه ملي كتسمح في المراة امت ولادك كتسمح فيها. ما كتعقلش عليها. راه تا هذيك الصاحبة كتجي، راه فايته فكرتني بوحده كانت طلعات قالت لي هو ما عقلش على مرته اللي دوزات معاه 20 عام غيعقل عليا انا، واللي دار ليها ندير. انا ما كنهضرش عليك انت en général، كنهضر على السيدة اللي كانت طلعات قالت لي انا مرته 20 عام ضربه معاه ديال الحقره وديال ال sufrimiento وديال العذاب، ما عقلش عليها، نعقل انا عليه وتا انا ما نعقلش عليه. راه واخا كتجي مراة على مراة، ديك المراة الثانية اللي كتجي تنتقم من الاولى، وهي ما تيقاش فيه. قالت هو ما عقلش على موت ولادو بقى يعقل عليا انا. ما تهبطيش يا بنتي، برافو عليك سوسو، الا بغى يهبط يهبط. هذاك الشيء اللي كاين، ربي كبير. الله يسهل عليك يا بنتي. شكرا خالتي. من حقها مسكينه، قالت لك من الاول ملي باغي يهبطني. الدريات اللي كيسولوني على الصالونات ديال شركة تيسير، هما معانا، راه تقداو منهم الناس بزاف، السدادر، garantie، طوابل، الزرابي، اي حاجة بغيتيها garantie عند شركة تيسير. عندهم في الميريكان، عندهم في باري، عندهم في فرنسا كامله، عندهم في اسبانيا كامله، عندهم في المغرب، و garantie يمكن لك تفرشي دارك الدريات garantie. ها هي شركة تيسير طالعه معانا، تحية كبيرة لشركة تيسير. اميره مرحبا بك الغزالة ديالي. السلام عليكم خالتي. عليكم السلام. عافاك بغيت نسولك. مرحبا. راه الدريات ثلاثة ربحوا الزربيات، راه غدا ان شاء الله غادي يعطيهم الزربيات ديالهم. البنات اللي ربحوا الزرابي راه كيتفرجوا فيا، انا جيت لداري، غدا غنعطيه الرواقم ديالكم باش يصيفط لكم الزرابي بثلاثة. اللي تابونات عنده الا ربحات عاوتاني زربيه غنعطيوها ليها. انا دابا ها هو ال carnet حدايا والستيلو. الدريات بثلاثة اللي ربحوا راهما معروفين، منهم هداية ومنهم جوج اخرينات، غادي نعطيه الرقم اليوم ان شاء الله باذن الله نصيفط له الرواقم. بدا يا امينه الحبيبة ديالي. المهم خالتي راكي عزيزه عليا وراني ديما كنتفرج فيك. مرحبا الغزالة ديالي. وحتى الوالدة ديالي ديما كتفرج فيك. مرحبا. وبغيت نتشاور معاك في شي حاجة. مرحبا بك. دابا انا مهم كنعيش هنايا في فرنسا. و بغا واحد السيد يتزوج بيا ولكن راه sans papiers. شنو كيبان لك زعما في هذا الشيء؟ واش نتكل على الله ولا لا؟ قلتي عا sans papiers، ما قلتي عليه حتى حاجة زوينة. وهو ظريف معايا و déjà مهم دري مزيان، ولكن المشكل ما عندوش الوراق. الوراق انا ما عنديش فيهم مشكل. كي داير هاد الانسان بلا وراق؟ عاودي لنا على هاد الانسان كي داير، واش راجل، واش كيجيبها من فم السبع واخا بلا وراق، واش باغيك، واش شاريك، واش غير طامع في الوراق؟ انا ما عارفاش. لا هو الصراحة كيخدم ودري مزيان وظريف كيصلي، الدري زعما مزيان، راني مرتاحة معاه بزاف، ولكن كاينين الناس كيقولوا حقا لا يقدر يكون باغي غير ما تقوليش ليا كيصلي، كلهم كيصليو ملي كيكونوا حارقين عاد تيحن عليهم الله كيحبسوا. ما تقوليش ليا كيصلي، كيصلي لراسو ماشي ليك. راه كلهم اللي كيكونوا، حنا كنا ملي كنكونوا في المشاكل كنكونوا كنصليو وكنعبدوا وكنديروا ال double ديال الصلاة وكنزيدوا الركعة في الركعة باش يحن علينا ربي. انا بعدا ملي كنبغي يا ربي تسمح لي شي حاجة كنبقى نصلي double و triple ونعاود الصلاة ونعاود العشاء، 4 العشاء و4. راه شحال من واحد كيصلي باش يثبتك، كتقولي انت ويلي ويلي، ولا بحال دابا كتعيطي له ما كيجاوبش يقول لك لا راه كنت كندير قيام الليل. انا je suis contre هذيك القضية ديال راه كيصلي، راه كيصلي ماشي معيار بانه انسان مزيان ولا خايب، راه كيصلي بينه وبين ربي اللي خلقه. انا اللي كنقول لك الاحساس ديالك شنو كيقول لك؟ الاحساس ديالي مزيان صراحة، مرتاحة. جاتك وحده انا راجلي راه كيأذن. انت مرتاحة؟ مرتاحة والله، ولكن عاوتاني كاين اللي كيقول لك لا حقا يقدر يكون باغي غير الوراق. شوفي غنقول لك بنتي، غنقول لك امينه، شتي الا جينا نفكروا ديال لا راه باغي لا باغي، راه ما عمر غنديروا خطوة لقدام. كتسمعيني ولا لا؟ كنسمعك واخا. راه الا جينا نديرو ديك ديال لا اهلا، انا كنعرفهم جابوهم من المغرب وصدقوا ليهم ولاد الناس وصدقوا ليهم احسن رجال. انا كنقولها لك، انا اختي جابته من المغرب، اقسم بالله لمن اطيب خلق الله جابته، و12 عام بلا ولاد اختي، وقال لها الاولاد اللي ما يجوش من عندك ما عندي ما ندير بيهم، و12 عام بلا ولاد، وملي ولدات راه ولدها دابا عنده 11 عام وراه باقيين بجوج، الله بغيت ربي يزيد في المدد ديالو، واحسن انسان. ومن امال ناديه قالت لك انا منهم، ماشي كلشي خايب. ماشي حنا ديما نقولوا لا باغي الوراق، لا باغي شتي. الا بقيتي كديري هادي باغي الوراق باغي هادي، راه ما عمر غديري خطوة في حياتك. قولي بسم الله وتوكلي على الله بنتي. ايوا ان شاء الله خالتي، الله يخطيك، ولا بغيت غير نشاور. Non non، انا je suis contre تقولي لي لا ما عندوش الوراق، ومن بعد علاش الوراق؟ راه دابا يديرهم بك ولا بلا بك، علاش؟ داكشي اللي كاين دابا، اكثر اسبانيا راه محلولة كلشي زعما غير. قال لك وان تنهون خيرا يؤتيكم خيرا. داكشي اللي كتنوي هو اللي غيجي. ايوا ان شاء الله خالتي. انا والله ما عندي هذا المشكل ديال عنده الوراق ولا ما عندوش الوراق. انا يكون غير راجل، يكون مرجل، ما على باليش بالوراق. الوراق راه حنا اللي كنديرو، ماشي هما اللي كيديرونا. قالت لك وحده انا جبتو، وفين هو المشكل؟ قالت لك وحده واش سميتو كريم، هذه راه بغات تخرج عليه قبل ما يدير الوراق وجاوبيها. لا لا، ماشي كريم، لا اختي. لا لا، ما قال ليهاش، انت اللي قال لك سميتو كريم، هي راه قال لها السمية راه غتاخذو. انت اللي قايل لك كريم، هي ما قايلاش كريم. قالت لك نسرين كنعرفو. ايوا اختي يقول لها كتعرفيه. شوفي، غير بغات تحرم عليها بنتي، سيري قولي بسم الله والله يسهل عليك وعليه. امين. وما تعودوش تبقاو ديروا الحسابات الخاويه ديك ديال واش غيصدق واش ما، حتى حاجة ما مضمونه. راه ضربوا معاهم 30 عام ديال الزواج وضربوا عليهم في ال zéro. واه بصح خالتي. حتى حاجة ما مضمونه يا بنتي. انا بعدا الزواج اقسم بالله حاجة وحده اللي كنقول، شتي الزواج واخا تخططي حتى تعياي تقولبي تقولبي، واللهم كتقولي بسم الله. انا ما توحشت الماكله، جايبه المرقه من هنايا الخط. بصحتك والله. مع جاية فيا الجوع من مدريد، كليت سباغيتي، الخط دايز من هنا السباغيتي. بصحتك اخالتي والله الا العظيم. كنا زوينين. ربي يحفظك الغزالة ديالي. قلت لك حتى حاجة ما مضمونه. حاجة وحده، ديك la période اللي نكونوا مع رجالاتنا نكونوا ضاحكين ولاعبين وفرحانين. الصبليون كيعجبني واحد المثال ديالهم، كيقول لك lo que dura، شحال ما طوال طوال عام وانا فرحانة مزيان، عامين مزيان، حنا ما عارفين شحال نعيشوا. ونهار اللي يحرار الخبز كيحرار، ما عندنا ما نديرو. ما نقولوش لا صوب وراقي وتبدل. نقدر نكون انا تبدلت عليه، ماشي غير صوب الوراق عاد تبدل. نقدر يكون راه كاين اللي كيتبدلوا واخا ما تصايبيش لهم الوراق، كيكون معاك 4 سنين مزيان وشوية كيتبدل. مالك صاوبتي ليه الوراق؟ راه بنادم كيتبدل، ال caractère، الدماغ، العصب، كلشي كيتبدل. هذاك الشيء اللي كاين. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. يلا بسلامه خالتي. الدريات اللي بغاو يتابوناو عند شركة تيسير باش الا داروا القرعة تربحوا. غنشوفوا القرعة ديال اش غيدير هاد المره، كل مرة كيدير قرعه في شكل. اللي بغات تطلع مرحبا. تكباس والو، لا مساكين، لا لا لا، كبسوهم مساكين مليون وقيله تكبيسه وطحت ليهم، طحت ليهم، كان تليفوني طفى. Son numéro en France، ملي كتدخلوا عنده هو كيعطيكم النمرة د فرنسا. ملي كتدخلوا عنده هو كيعطيكم النمرة د فرنسا. هو كتدخلوا عنده كتقولوا النمرة ديال الطاليان عافاك، النمرة ديال خالته. Je peux les coordonnées du dentiste العلاوي. انا حاطه اربعة الفيديوهات ديال ال dentiste ومكتوبه ودايرها لكم تما، غير بركي عليها، بركي عليها غتلقاي الرقم ديالهم. انا ما فهمتش انا الناس، انا حاطه اربعة ديال الرواقم ديال ال dentiste السنان وكيقولوا لي خالتي الرقم ديال ال dentiste. راه غير غتبركي على، راه انا مطاقياها، غير غتبركي عليها.